هاد الجريمة اللي وقعت في السطات من هاد الجرائم اللي وقعوا في العالم، وانا متاكد مستحيل تقول لي في هاد سنة 2025 ملي بدات ما كيطلعوش لك الفيديوهات ديال الجرائم. والغريب في الامر كثروا بزاف في هاد الاونة الاخرى، حاولوا يزعزعوا الامان ديال البلاد. ونزيدك الغريب في الامر هي انه حتى شي صفحة من الصفحات الكبار ما قدرات تدوي على هادشي هذا، واش خوفا زعما ولا كاينه شي حاجة ورا هادشي هذا؟ داكشي اللي غنشرحو في هذا الفيديو. اولا هاد الجريمة اللي وقعت في السطات، تخيل معايا الراجل اللي déjà كيقولوا انه الهوية ديالو لحد الان باقا ما مكتشفاش، عليه اكثر من 56 شكاية. هادشي اللي قريت في بعض التعليقات وفي بعض المعلومات تقدر تكون غلط ولا لا. شنو وصل بهذا السيد هذا انه يقتل واحد، يقتل الضحية ويقردو طراف طراف ويحطو في الطواليت ديال اشرف مكان في الارض، بيت الله سبحانه وتعالى. غير قلتها لحمي تبورش، فما بالك بهذا الشخص اللي دارها وبهاد الناس اللي شافوا هاد الحديثة. وهذا الشيء اللي وقع راه غير في هاد الايام هادو، بهاد التاريخ هذا، في مدينة السطات. متاكد كلكم كتسائلوا وكلكم باغيين تعرفوا علاش هاد الفيديوهات كثرت في الاونة الاخرى. الا بغيتوا نديروا فيديو مفصل ونمشيو طبعا نبحثوا على معلومات دقيقة كيف ما عندناكم، ما كنبغيوش نعطيكم معلومات اللي غلطه في الصفحة ديالنا وفي القناة ديالنا. نزلوا كاملين التعليقات، كتبوا لي بغينا الفيديو بغينا الفيديو، وان شاء الله غنجمع التعليقات، واللي عنده شي معلومات يكتبها لنا في التعليقات على هادشي اللي واقع عندنا في المغرب، وغنديروا فيديو مفصل طويل فيه التعليقات ديالكم كاملين وفيه الاراء ديالكم. ما تنساوش متابعه الصفحة، والله يدينا في الضو يا ربنا امين، الله يدير شي تاويل الخير ان شاء الله.